هذه أرض إفريقيا. هنا بدأت قصة الإنسان الأول، ومن هنا انطلقت الحضارات وتوسعت عبر العالم. هي القارة الأم، أعطت للإنسان وما زالت تعطي بدون انقطاع. هي أرض الطاقات، حتى أنها تصنف اليوم كأغنى قارة عندما نتحدث عن الموارد الطبيعية، فأغلب موارد الأرض موجودة هنا. عدا عن ما منحته الطبيعة لإفريقيا، فإنها كذلك غنية بمواردها البشرية، فتعداد ساكنتها يبلغ 1.1 مليار نسمة، أغلبها من الشباب. كلها مؤشرات تقول بأن شعوبها بالضرورة يجب أن تعيش باكتفاء ذاتي يتوازى والغنى الذي تعرفه أرضهم. ولكن الصورة هنا تقول غير ذلك. رغم غنى أرضها، تعاني شعوب إفريقيا من الفقر، وأفقر دول العالم متموقعة على هذه الأرض الغنية، مفارقة تحاول القارة الخروج منها اعتماداً على كفاءاتها المحلية. أظن بأن الخطابين لجلالة الملك، لا خطاب دكار ولا خطاب الافتتاح ديال القمة ديال الاتحاد الافريقي في اديس ابابا، رسم المعالم الكبرى او خارطه الطريق الكبرى لعلاقه المغرب بافريقيا، خصوصا انه اكد بصريح العباره بان المغرب له جذور اساسيه وانه جزء لا يتجزا من القاره الافريقيه، وتحديات واهتمامات وهذه الصعوبات التي تعانيها افريقيا هي ايضا اهتمامات وتحديات المغرب. D'après les discours ou bien les directives royales, il y a la coopération sud-sud, c'est gagnant-gagnant parce que l'ouverture sur le chantier africain, bien évidemment, c'est un chantier qui est très réussi, c'est un bassin d'emploi générateur de revenus, mais il faut signaler que l'Afrique aujourd'hui, comme tout le reste du monde, elle fait face à des mutations grandioses et à des enjeux exponentiels. Donc il ne faut pas oublier la partie contrainte et la partie risque, parce que la contrainte majeure de l'Afrique aujourd'hui, c'est la transition démographique, c'est la croissance urbaine. Et l'Afrique, d'après les chiffres, donc il va compter 300 millions citadins de plus d'ici 2050, et 2050 c'est demain. إفريقيا قارة شابة بامتياز، حيث يبلغ تعداد الشباب من الفئة العمرية 15 سنة إلى 24 سنة 1.2 مليار من إجمالي سكان إفريقيا، أي ما يقرب من 20% وفقاً لآخر إحصاءات الأمم المتحدة، فيما تشكل الفئات العمرية الشابة الأخرى نسباً مهمة تجعلها الأغلبية من بين كل الساكنة. بعيداً عن لغة الأرقام، فإنه بالعين المجردة يمكن ملاحظة أن الشباب هم الفئة الغالبة في جميع دول القارة، عامل له أثر كبير على المستقبل، بحيث أن هذه الثروة البشرية هي العامل الأساس في بناء أي أمة. جميع التقارير اليوم، خصوصا التقرير ديال البنود البرنامج الأمم المتحدة الإنمائي، تقدم القارة الأفريقية كثاني أكبر قارة في العالم،
وان المعدل ديال الشباب يتجاوز اكثر من النصف ديال ساكنه هذه القاره. بطبيعه الحال هناك تحديات كبيره في القاره الافريقيه كما اشرتم. هو يجب اليوم تشييد وبناء القاره الافريقيه بناء على معطيات اليوم ايجابيه، ويجب استغلال هذه الفرص الايجابيه المتاحه في القاره الافريقيه. هذه الاشكاليات اليوم يجب ان نستغلها بشكل ايجابي، ان نستشعر الامر بان هذه المخاطر يمكن ان نحولها الى ايجابيات ونستثمر هذا الامر. الزيارات الأخيرة المتعددة لجلالة الملك في مختلف أكثر من 38 قارة يعني دولة إفريقية سمح لنا أيضا كشباب من أجل أن نقول بأن هناك علاقة وطيدة بين المغرب وبين البعد ديالو الإفريقي، التواجد الهوية ديالو الإفريقية. لذلك هذا المدخل هو مدخل أساسي يسهل الطريق لنا كمبادرات. Si on veut donc exporter cette expertise ou bien le programme du Maroc vers l'Afrique, il faut donc coiffer ce programme, il faut le revoir parce que ça demeure un programme qui a été entaché de plusieurs imperfections. C'est un programme qui a été mis en place, ça fait plus que 10 années. Il faut le revoir par rapport aux engagements internationaux aujourd'hui parce qu'on parle de durabilité, on parle de résilience des territoires. Il y a d'autres engagements qu'il faut donc mettre en place et qu'il faut prendre en considération. مجموعة من الشركات المغربية الآن، شركات اللي متكلفة بالبناء ولا بالتجهيز، كلها كتعاون الدول الإفريقية وكلها كتصب في إعطاء ونقل التجربة المغربية لإفريقيا. وبما أن الدول الإفريقية الآن كتعاني من واحد الهشاشة في البنية التحتية وكتعاني واحد الهشاشة فيما يخص البناء الاقتصادي، دونك المغرب مد يد المساعدة كما مدها في مجموعة من المحاور اقتصاديا اجتماعيا وسياسيا. والآن المغرب بحكم التجربة اللي خداها من قبل من الدول الأوروبية ومن الدول الأمريكية استطاع مع الوقت باش يدمج هذه التقنيات ويمد بها الدول الإفريقية. تجربة المغرب العمرانية تكتسي أهمية كبرى بالنسبة للقارة. النمو الديمغرافي للقارة يخلق الحاجة إلى هذه التجربة لمواكبة التوسع العمراني، فالمغرب يتقاسم التحديات ذاتها مع العديد من البلدان الإفريقية في مجال التعمير وسياسات التخطيط الحضري ترتبط أساساً بالتوسع العمراني المتزايد وتفعيل الدينامية الاقتصادية. رهانات التهيئة المجالية والحكامة تظل أبرز المحاور المرتبطة بسياسات المدن الجديدة، والمغرب يتوفر اليوم على خبرة رائدة في المجال. خطة اللي خداها صاحب الجلالة وهي خطة رابح رابح أعطت واحد الثقة أكثر للدول الإفريقية بأن المغرب سيكون شريك وسيكون أحد الأقطاب التي تعاون في النهوض بالقارة الإفريقية، لأن الآن إفريقيا جميع القارات تتنظر لإفريقيا لواحد السهل خصب واللي فيه مجموعة من لي زوبورتونيتي. المغرب الآن عرف كيدير يبلور هاد الثقة ديالو للشركاء الأفارقة بالسياسة الحكيمة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس اللي خداها من قبل منذ توليه العرش، بأنه خداها سياسة انفتاحية وسياسة ترتكز على الثقة بين الشركاء الاقتصاديين. Savoir-faire, il y a des expériences, il y a des compétences et des initiatives qui ont été mises en place, qui ont réussi aujourd'hui. Le Maroc, il a pu véhiculer des sociétés et une expertise des maîtres d'ouvrages et d'œuvres qui ont été installés en Afrique pour construire et pour assurer le suivi des chantiers de construction et surtout d'infrastructures en Afrique. Donc il a une expérience. Il ne faut pas juste oublier qu'aujourd'hui le Maroc, comme il peut véhiculer son expérience,
il peut s'inspirer des expériences et des modèles de développement africains de plusieurs villes africaines. Parce que l'Afrique aujourd'hui, elle est en cours de positionnement, il connaît un nouvel élan.